المواطنون يقولون أن تم إهمال العمومي من أجل الخصوصي، هل صحيح؟ هو صراحة باش نكونوا واضحين، هو فيما يخص الخصوصي والعمومي في المغرب هذا ورش كبير اللي حنا خدامين فيه. وباش نجيكم من الاخر، حنا الغرض ديالنا هو القضاء على العمومي. باش نجيكم من الاخر ما نبقاش نخبيو على بعضياتنا، بغينا ندمروا العمومي باش من هنا ل 60 عام كل مغربي يدير clinique في دارو يتزاوى ولا يدبر راسو، كل مغربي تكون عنده مدرسه حره حدا الكوزينة. داك الشيء حنا نسهلوا معاهم ونعطيهم في اطار المخطط الاخضر، نعطيهم ميزانية يبنيو المدارس خاصة يقريو ولادهم وداك الشيء، حيتاش ما بقيناش قادين على العموم. أين وصل الصاروخ الصيني؟ الصاروخ الصيني ان شاء الله داز في الاجواء المغربية ما طاحش الحمد لله، لانه لقى شي صواريخ طالعه في الاسعار فين يبان هو حشم وهو يزيد في حالته. هذا راه الصاروخ حشم وزاد، شي وحدين ما بغاوش يحشموا. اش بان لكم في هذوك اللي ولاو حارقين كيدرعوا الاوروبا؟ هو راه بالسيف، راه عندك الهشاشه والفقر والبطالة، راه ماشي الدرع غير الاوروبا، راه الدرع حتى الامريكا اللاتينية. والمغاربة راه كيحرقوا ماشي زعما حيتاش ما كاين الخبز هنا ولا لا، راه الناس كتحرق كتقلب على الكرامة، العدالة الاجتماعية.